الصح، حسبت له يعني مات تاع الصح، وراه يبكي. وسقساه بابا قال له واش راك تبكي؟ قال له مولاي، قال له عاشور مات. كي تشوف هكذا صالح يعني ال message الحق à ce point الناس، وكي تشوف هكذا صغار صغير هذا راه براءة هذا. كان صوت كيف ندخل في التلفزيون ونبوسو. يعني دوك الطفل صغير هذايا امن لاخاطش كان كاين الصدق في العمل اللي درناه، يعني في التمثيل كان كاين الصدق على ذيك اللي امن باللي عاشور توفى، يعني هو يشوف فيا باللي راه تنحيت كامل انا من الدنيا. وانا واش نقول له الطفل؟ نقول له يا ودي لا لا، باللي ما ماتش تاع الصح، هذا فيلم برك، انا راني مازلت حي، ودير في بالك بلي كاع نموتوا يا وليدي. وبصح في عاشور العاشر ما ماتش، يعني باش ايام الماضي ما نقولهاش، بصح عاشور العاشر ما ماتش. يعني نخليكم في الحلقات اللي راهم جايين رايحين تشوفوا عاشور العاشر باللي يعني كانت نوع من المكيده برك داروها، لعبوها باللي مات باش يكشفوا. ما نحكوش كلش صالح على كل حال، ما نحكوش كلش على كل حال باش نخلوا لهم يعني ال suspense. انا على الطفل صغير غامي. سخن صالح جا يعطيه السيناريو.